شبدا منه علي شحيت بلاي من خليت مدمعها. تريد تعيش غالي تعلم الإهمال، وحطها ببالك حكاياتي ما وصيك. اثقل دمرتني مو تعبت وياك، شوف وجوههم ودك سريع شبيك، وجرب دور وجهك اضحك ويا الناس. الوحدة اللي بيها عايش ممكن تأذيك، وازعل منهم وحسسهم مقصرين، وشنو الفايدة بزعلك message يرضيك. الله اكبر. ونام ونام وطول واصرف وقت بالنوم، بلكي النوم عنهم يقدر يلهيك. واخذت حكايته ومن عصر قمت تنام، وش بيدك اذا بالحلم مرة وبيك.